إخوان السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة Électromécanique Pro. Dans cette session, on va traiter les pompes volumétriques. Donc, on va regarder les types de pompes volumétriques. Et premièrement, on parle de l'introduction. La fonctionnement d'une pompe en général, donc la fonction d'une pompe en système international en général, de créer un vide partiel à l'aspiration, ce qui permet à la pression atmosphérique. Revenons dans le réservoir, d'obliger le liquide à remonter la canalisation jusqu'à la pompe et assurer le transport de liquide jusqu'à l'orifice de refoulement. Donc la pompe en général, le fonctionnement de la pompe en général. Donc la pompe, le rôle de l'aspiration, que tu aspires le liquide en général, que tu refouler les actionneurs ديالنا. تعرفين كيكون عندي مثلا حنا كنهضروا على الهيدروليك، دونك عندنا واحد ريزيرفوار يعني عامله بالزيت ياك، عامله بالويل. دونك اش غادي يوقع؟ دونك انا ندير واحد لا بومب شنو لو رول ديالها تما، علاش دايره؟ دونك باش تاسبيري هذاك الويل وتروفو ليه. هذا هو لو رول ديال لا بومب اون جينيرال، كتسمى بومب. هذا هو الدور ديالها. هاد لا بومب عندها لي كاركتيرستيك ديالها اللي كتميز بواحد المميزات. شنو هما لي كاركتيرستيك دون بومب؟ سون premièrement le débit يعني المميزات ديال لا بومب. باش تختار واحد لا بومب خصك تشوف الديبي ديالها. الديبي شحال؟ انت شنو محتاج؟ انت محتاج مثلا واحد الديبي مثلا في 1 مينيت مثلا تعطيك واحد 1000 لتر، مثلا في دقيقة تعطيك 1000 لتر. دونك المميزات ديال لا بومب اون جينيرال لو ديبي يعني الوحدة ديالو l'unité litre par minute pour une vitesse de rotation m. هاد ديبي كيخدم يعني كتعطيك هاد لا بومب كتعطيك واحد ديبي اون فونكسيون ديال واحد لا فيتاس. خاص تكون عندك واحد لا فيتاس، مثلا عندك واحد لا بومب يعني لا فيتاس دو روتاسيون ديالها 1000 تور بار مينوت باغ اكزومبل، كتعطيك 1000 لتر باغ مينوت. الديبي كتعطيك 1000 لتر باغ مينوت. دونك دوزيام كاركتيرستيك لا بريسيون. كتشوف لا بريسيون ماكسيمال ديال ديك لا بومب، شحال تقدر لا بريسيون ماكسيمال ديالها ديال الرفولمون. لا بريسيون ماكسيمال ادميسيبل او رفولمون اون بار. لا بريسيون لونيتي ديالها اون جينيرال البار، في البراتيك كتكون البار، اما تيوريكمون نقدر نحسبوها باسكال، مي في الاندستري كتكون اون جينيرال البار. او بيان سور ما نساوش لا سيلندري ديال ديك لا بومب كتكون سنتيمتر كوب. لا سيلندري شنو هي لا سيلندري؟ لا سيلندري représente la quantité théorique de liquide que la pompe peut débiter durant un siècle de fonctionnement. Donc c'est un volume fixé par la construction de la pompe. هذاك لا سيلندري بحال بغيتي تقول هي هذاك الفوليوم يعني اللي تقدر يعني الفوليوم ديال ديك لا بومب en général. Donc une pompe produit un débit, la résistance à l'écoulement que rencontre le débit crée la pression. Donc إلا بغينا نهضروا على لا بريسيون أو لا يعني الديبي،
يعني le débit qui varie en fonction de la pression ou en fonction de la vitesse. كل ما كانت la vitesse كبيرة يكون débit كبير. donc نشوفوا rendement. donc rendement volumétrique élevé. يعني هنا نبداو ندخلوا في التيوري. يعني تعقلوا لي على هاد الفورميلا دي حيت ما يحتاجوها. دونك لو ديبي دو بومب شنو كيساوي فوليوم دو ليكيد فورنير باغ سيكل سور لا سيلندري. هاد الروندمون شنو كيساوي هذاك يعني الفوليوم اللي كتروفوا ليه لا بومب لا سيلندري ديالها. متفقين معايا؟ غادي نمشيو للتيوري ان شاء الله وغادي نديطايو هادشي. دونك لا بريسيون فورنير باغ اون بومب لا بريسيون اللي تعطينا هذيك لا بومب. دونك لا بريسيون دو فونكسيونمون d'une pompe est la somme des pressions correspondant à la partie à la perte de charge dans la conduite et à la différence de niveau. Lorsque la pompe est placée en dessus du niveau du réservoir d'aspiration, on dit qu'elle est en charge. هادشي ما نحتاجوش غير هضره وصافي. دونك لا بومب يعني نقدروا كاينه دي بومب ايميرجي يعني اللي كتكون وسط داك الزيت او لو وسط الماء المهم او وسط ليكيد. دونك يعني تقدر تخدمها وهي تحت الماء يعني راه بومب ايميرجي بومب غاطيسه مضخه غاطيسه يعني كنقدروا نخدموها في الماء بحال لي بومب ديال البير. يعني كتعرفوا لي بومب كاينه لي بومب ايميرجي يعني بومب كنخشيوها في الماء لداخل الماء وكتخدم. فاهم معايا؟ بيان سور راه كاينه لي جوان لي طونشيتي ما خصش يدخل الماء ماشي راه الا قاس الماء وكاينه الضوء راه مشكله. دونك كاينه لي بومب ايميرجي بومب اون شارج. هاد لي بومب يقدروا يخدموا لينا اون شارج. فاهم معايا؟ ديماري اون شارج. pompe de surface avec la P. هاد لي بومب دونك اول حاجه غادي نشوفوا السيمبول دو بومب هو هذا السيمبول ديال لي بومب هيدروليك. بقى واحد السيركل هنا كاين واحد التريونغل. هو التريونغل كيكون اون نوار كيكون عامر يعني عندنا هيدروليك. الا كان اوتوماتيك كتلقاه يعني خاوي من الداخل. وهنا عندك هاد لا بومب هادي ما كتكونش يعني ماشي بومب ايميرجي يعني كنحطوها الفوق وعاد كتكون عندك هنا واحد كلابي دو روتوني. هاد الكلابي يعني من هنا كتاسبيري لك الويل هنا يعني هاد الكلابي علاش داير هنا مثلا كيما عندك واحد الكليبي هنا باش ما يعني داك الويل ولا داك الليكيد اللي عندك ما يوليش يرجع لك يعني ما يرجعلكش للريزيرفوار. تفهم معايا؟ خص هذه تبقى هاد التيب هذا يعني يبقى فيه الويله ولا اللو ولا المهم اي حاجه خدامين بها. هذا هو الغول ديال هاد الكلابي هادي يعني كتمنع يعني رجوع الماء او الزيت. دونك شوفوا لي بومب فوليوميتريك. دونك هاد البومب فوليوميتريك لو ديبي est obtenu par réduction mécanique de volume pompe à piston. Par exemple, le débit est généralement pulsatoire et varie en fonction de la pression. هادشي اللي قلنا الديبي qui varie en fonction de la pression. كل ما كانت la pression كبيرة كل ما كيكون débit كبير. En effet, il existe une étanchéité entre les pièces en mouvement et les fuites internes de ce pompe sont assez faibles, les pompes volumétriques se divisant en deux groupes. Donc, غادي نشوفوا يعني les pompes volumétriques. Il y a deux groupes. Les pompes à cylindrée constant, واحد cylindre constant, et les pompes à cylindrée variable. هنا غادي نشوفوا كل وحده بوحدها.
دونك غادي يعني حنا غاديين شويه بشويه غنشوفوا لي كارactéristiques ديال هاد لي بومب فوليميتريك. لا سيلندري كنرمزوا لها ب CIL. Du coup, what égale V, la volume d'un élément fois le nombre des éléments, et E fois le nombre de courses par jour. Ainsi, هو le nombre de courses. غادي نشرحوا هادشي. Donc, عقلوا لي هاد الفورميل هادي مزيان عقلوا ليها. Donc, le débit théorique. Le débit théorique de quoi égale la cylindrie YL fois la vitesse de rotation N. Donc la débit égale la cylindrie fois la vitesse de rotation. Bien sûr, l'unité débit en litres par minute, la cylindrie en litres et la vitesse de rotation en tours par minute. قالوا لي هادشي مزيان يعني حبذا ولا انكم تكتبوا هادشي في شي ورقه حيت غادي نحتاجوه. دونك لو ديبي ريال de quoi égale le débit théorique fois NV. NV شنو هي؟ دونك NV هو الروندمون. NV هي روندمون. شايفين معايا؟ دونك سيدي le débit réel égale le débit théorique fois le rendement. Ou là, la cylindrie fois la vitesse de rotation fois rendement. غير مع الفورميلا هادي راه غادي نجبدوها. غنعوضو مثلا هاد الديبي هذا ديبي تيوريك غنعوضوه بهاد لا سيلندري فوا لا فيتاس دو روتاسيون ونضربوها في الروندمون. دونك لو كوبل دونترينمون كنهضروا على الكوبل. دونك شي حاجه ضروريه في لي موتور او لي بومب. دونك سي لو كوبل نيسيسير à l'entraînement de la pompe. هذاك الكوبل يعني باش غادي ندور ديك لا بومب خصني نحسبو. دونك الكوبل دو كواتيكا égale C fois 2P égale la cylindrie fois delta P. هاد C هو الكوبل en mètre fois نيوتن. كوبل en mètre fois نيوتن يعني غير من هاد الفورميل نقدروا نجبدو الكوبل. دونك C égale la cylindrie fois delta P sur 2P. Donc, la cylindrie en mètres cubes. Delta P. Donc, delta P, il y a la différence de pression entre l'aspiration et le refoulement en Pascal. Donc, delta P, il y a la pression. Il y a les aspirer la pompe ou la pression اللي كنخدموا بها اللي كتعطينا. Donc, c'est dire la différence بيناتهم. Dans le cas, la cylindrie est exprimée en litres et delta P en bar. On a C fois 2P égale la cylindrie. La 10 à la puissance moins 3 la Pascal. Et là la pression. On dit maintenant la pression de Pascal. On a le Pascal. On a le bar. Donc c'est 10 أس 5. On a la cylindrie en mètre كيب سنحولها لتر. دونك سندير في 10 ناقص 3. متفقين معايا ولا لا؟ دونك سي هي هادي الفورميل ديال الكوبل ديالنا اون جينيرال. الى قال لك حسبها ليا يعني بالبار يعني متفقين ولا ما متفقينش؟ دونك هادشي اللي كاين الاخوان. من بعد كتلقاو ان الكوبل ايكال 15,9 fois la cylindrie fois delta P. هاد لا سيلندري كتكون عندك وهاد delta P كتكون عندك. هي لا ديفيرونس دو بريسيون. دونك نشوفو لو روندمون. عندما لاحظتو غادي غير في التيوري كنشوفو غير لي فورميل. دونك لو روندمون لي بير
sont au niveau hydraulique, fuite interne et aussi au niveau mécanique. Les frottements nous auront donc. نشوفوا الفروتمون الفروتمون خصنا نحسبوه دونك روندمون دابا غنشوفوا لو روندمون كيكون عندنا يعني باش هذيك لا بومب راه كيكونوا فيها لي بيرت ياك كيكونوا لي فويت كيكونوا يعني شي جوان دي طونشيتي ما كايناش او لا يعني كيفويتي مثلا في واحد الويل كيفويتي لك شويه دونك روندمون دو كوا تيغال روندمون جلوبال دان بومب عقلوا عليا هادشي راه نحتاجوه الا كنتو انتريسي غادي نحتاجو هادشي ونفهمو الهيدروليك غادي ندقق دقه دونك روندمون جلوبال ايكال لو روندمون فوليمتريك هاد ان في روندمون فوليمتريك اللي قلنا كتساوي الفوليم داسبيراسيون داك الفوليم سير لا سيلندري فوا لو روندمون ميكانيك روندمون ميكانيك هذا الروندمون ميكانيك شنو كيساوي égal le couple utilisé sur le couple entrée. C'est là. غادي نشوفوا دابا la puissance à l'entraînement. La puissance de pompe, la puissance égale le couple fois oméga. هاد oméga égale 2Pn sur 60. 2Pn sur 60. Donc عندنا الكوبل لقيناه كيساوي 15 فاصلة سود في لا سيلندري فوا ديال طابي هاد اوميغا هي هادي دو بي ان سور 60 هنا 60 ماشي 30 هنا 60 راه غالطين هنا دونك اوميغا لا فيتاس دونترينمون en rad par seconde n la vitesse d'entraînement en tour par minute or la cylindrée est si elle الكوبل هنا كتساوي لنا دي بي سور لا فيتاس لا cylindrée كتساوي دي بي sur la vitesse de rotation. La pression, il est la pression de la haute de 100 sur 2P. La cylindrée est à 10 sur la vitesse pour delta P. Ça fait un aoudou ou un une formule bien. Donc, la puissance égale le débit fois delta P sur 0,6. تعقلوا على الفورميلا هادي صافي تعقلوا على هادي pour plus de commodité la puissance théorique en kilowatts la puissance théorique égale le débit fois delta P delta P نعاودوا هي la différence de pression la pression d'aspiration et la pression du refoulement donc égale le débit fois delta P sur 600. En tenant compte des rendements volumétriques et mécaniques, la puissance à l'entrée de pompe sera donc PE, la puissance d'entrée égale le débit fois delta P sur 60 fois rendement global. Ça fait une وصلنا لا كافيتاسيون الكافيتاسيون غادي نحتاجوهاش باش ما يطولش الفيديو غادي نحبسوها لهنايا في الفيديو الجاي غادي ندويو على الكلاسيفيكاسيون دي بومب فوليمتريك تفقين معايا كلاسيفيكاسيون غادي نشوفو بومب ا بيستون بومب روتاتيف وغادي نشوفو يعني بومب ا انغروناج نشوفو هاد لابليكاسيون بتيت ابليكاسيون تيوريكمون ان شاء الله نتمنى تكونوا استفدتوا معنا وهاد لي فورميل نحتاجوهم بزاف ومن الاحسن انكم يعني نوطيوهم عندكم شي اجندا والمهم الاخوان الا كان طاشين تستاهل الاشتراك ديالكم ما تبخلوش علينا والى ذلك الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه والسلام عليكم.